ميرينجي ولا تتصور الماتش؟ ساعة خلينا نشوفك مع شكون انت. انا زوز نحب وين اسمع وين تصب تنفع نهار السبت، فهمت؟ عندي حنين اليوفي خاطر دارنا كانوا يوفنتينو، يوفنتينو من الصغر. بابا كان يضحكني تو الشيخ علي وقتها يقول جوفنتوس، ما هو خاطر يشوفها بالجي ما يعرفش تلاقينا فهمت؟ جوفنتوس جوفنتوس جمعية غولة ياسر، فهمت؟ واحنا كنا تربينا تربيه تلاين، فهمت؟ انا اصلا جيراننا في الصغر كانوا تلاين، كانت امي تخليني عند هذيا مدام بوتشولاتو بالسنة ديما نعطف عليهم ونحبهم تلاين، فهمت؟ الريال الفريق اللي راه اقوى فريق ونادي القرن في التاريخ، الشامبيونز ليج كيما انا وانت توا باش نشق الفترة على كويس بسيس تاك الشامبيونز ليج finale. تصور يعني الريال favori في ال finale؟ لا، ال finale هذيا بخلاف ال finale الكلمة نتاع 50-50. لا، المرة هذيا اليوفي عندها des atouts، عندها défense، عندها contre-attaque يلعب. الريال par superstition، الريال ما خسرتش من 81 في coupe d'Europe الى متى. اليوفي النحس يضرب فيها الجينيا، جينيا واحد عندهم عتبة يلزم يخرجوه من الستار تقالك حتى في الإيطال لازم يخرجوه، خاطر شبيك six finales وخسر six finales à la huit، اكثر équipe في تاريخ الشامبيونز ليج خسروا فينالات هي اليوفي. المرة دي ما نعرفش، انا هكا عندي احساس انه يمكن اليوفي باش يعملها، ما نعرفش علاش. بالنسبة لعصام الشاوي.